اليوم ايش لعبتي؟ اني لعبت. لا تحكي، انا اقول. ايه. انا اقول اني لعبت أني ثلاث لعبت. لعبات. إيه. هي الكنغر والسينما والحصان. ايش انا لعبت؟ بغرب. سارتما. ايه. وهذا Discovery كنغر. أوف. وش وش وش. زين، هسه كل واحد لعب ثلاث العاب؟ لا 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 بابا، عندي بعد لعبة هي رابعة. ما لعبة لعبة. لا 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 لا. هسه احنا شنو بعد اللعب؟ كملنا لعب، شو نسوي؟ ها. بعد اللعب شنو نسوي هسه؟ ندرس. نروح للبيت، نتغدى، نغسل ايدينا اول شيء ونصلي، نتغدى. نام. ننام شوية، نقعد شنو؟ ندرس. نقعد نقرا. أقول لكم، انتم هم تحبون المدرسة، أنا هم أحبها، وانتم؟ اكو واحد ما يحب المدرسة؟ لا، لازم أسأل. خلي يلا شموسة تسألكم، تقولون تقول لكم تحبون المدرسة؟ خلينا نشوف شنو يقولون.